نزلي يلا. تعال نزلي نزلي. نزلي. نزلت يلا. خاله ايش تردون من عندنا؟ احنا عصابة وجينا ناخذكم. يا خاله وين تريد تاخذنا؟ اسكتي، انت مالك شغله. يا ولد انا هاي اليومات. لا لا منصور، ما تعوف لي هاي واعطيك حساب بوبجي. من هذا الحساب البوبجي؟ من متجر محمد ومصطفى، تلقى الرابط بال bio. يلا راح اخذ هاي يعني. انت صرت الي. اقول لك ريس، هذول الحلوات كل واحد له وحده، هاي العجوز شو يسوي بيه؟ العجوز يلا هسه انا القاه له حل. خاله عوفوا بنات واخذوني. اعوف بناتك واخذ شت المزنجره؟ العجوز شو اسوي بيك اني؟ جا شلون يا خاله؟ ذن بناتك كل وحده راح نبوسها 100 بوسه، وانت راح نحزر حزر، اذا عرفتين خليك ترحين لهلك، ما نسوي لك شيء. شنو الحزوره؟ اكو شيء ابيض وكله صوف وهالقده وعنده ذانات ويصيح ميع وتاكل الناس وياكل حشيش، شنو هو؟ سهلة، فيل. لا يا بنت الفيل، كانك ما تردين ترحين انت. يلا وليش امشي امشي، تقولي لي فيل وليش طلي يلا. ما اروح والله ما اروح، حتى لو تبوسوني 10 مرات. ابوسك 10 مرات. حتى لو 5. عجوز شم.